ها هو الحظ. زين، ورده كانت بالبدايه. هي ما ورده سوي هيجي. انتم عم الطشين اكثر، اعلانات تجيك اكثر، فلوس تجيك اكثر. ورده سوي هيجي، ورده سوي هيجي. ورده راحت بالغلط حد ما شالوا ورده محتوى هابط، واني حكيت وياه قادم نور ابويا، حكيت وياه قلت لها امي والله لحد قبل 5 ايام اني وياها على السم كارت، دز لي احمد حيدر. حيدر هسه تبرى من عندها بعد ما لايفه كان بيه اثنين، هسه لايفه 3000 و2000، هسه تبرى من عندها زينب. اني ما مسؤول عنها وما ما اعرف ايش، واللي يجيب طاري زينب ينزله. من الوصل زينب هيك مرحله؟ زينب مسكينه كانت تفتح live وقاعدة يم الجرود وقاعدة يم الديك وقاعدة يم الدجاجة وحاطه فريخاتها. كذلك ورده نفس الشيء، كانوا يقولوا لها سوي هيك حتى اعلانات تصعد، سوي هيك حتى اعلانات تصعد، حد ما وصلت ورده محتوى هابط وشال.